السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مطبخ وتدابير نجاح. مرحبا بكم وصباح الخير عليكم ونهاركم مبروك ان شاء الله. اليوم ان شاء الله راني حندير معكم الرز بالدجاج والزيتون. هذا الرز يجو صدقوني بنين بزاف. واش نسحقوا رز مفور ومن بعد نوريكم كيفاش كيلت. نسحقوا زيتون خضر، زيتون كحل، انا دي نوايو يعني نحيت له العظم ديالو. هاوليك كيفاش، هاوليك وقسمتو. تحبوا تخلوه هكا، تحبوا يعني تقسموه. وعندنا رند، زعتره، الثوم، طوماطيش مصبره. طوماطيش عندي هنايا درت 3 حبات ودرت لهم الماء باش قدرت نميكسيهم. وعندي الفلفل العكري، الكركم والفلفل الكحل وشويه زنجبيل. انا هنايا درت الدجاج ديالي مع شويه تاع ليدام، زبده وزيت، ودرت البصل خليتهم يتقلاو باش ما نضيعش الوقت. ندوزو دوكا في طريقه التحضير. هنايا قلت لكم بلي البصل خليته يتقلى شويه مع البولي بلا حتى حاجه. دوك واش ندير الثوم، ديروا راس تاع الثوم باسكو على بالك البنات، على بالكم بلي البنه ديالو في الثوم. ونحط هذيك المغرفه تاع طوماطيش مصبره تتقلى باش تطلق لنا البنه وتجي يعني تجي مليحه. كي نقولوها مع الاول تجي مليحه، ماشي كيما نحطوها مع الاخر. اونفا في سيغتان بلا هكذا. انا نخلي دوك هذه الطوماطيش ديالي تتقلى مليح مع البولي ونعاودو نولو. ما بيد ما الدجاج ديالي هاو يتقلى. انا الرز تاعي يعني صباح كي كيلت انا يعني راني معوله ندير رطل تاع رز مفور. هذا هو القانون تاعي يعني تاع العائله ديالي. انا الرطل ديالي دار لي كاس وحتى لهنا كاس شويه فوق النص. انا كيفاش ندير، انا كيلت باش ومن بعد نعرف كيفاش نكيل المرقه تاعي. حطيتهم هنايا، شللت مليح الرز ديالي وحطيته في الماء. على بالكم الرز لازم نديروه في الماء باش يروح له النشا تاعو. ويعني ملاحظه برك، على بالكم هاد اليانات اللي يتباعوا فيهم هنايا، شوفوا ثقوب كي نجي نشلو. شوفوا ميم الفاكهه كي تغسلوها الشلاضه، يعني هاد اليانات فريمون براتيك راهم يتباعوا يعني غير كيما دخلوا للسوق هايلين. هذه هي. نروحو دوكا للطنجره تاعنا. كي تقلى لنا هنايا طوماطيش مع البولي، واش نديرو؟ انا اول حاجه نديرها هي طوماطيش، ندير شويه باش برك الثوم ما ينحرقليش. وندير زعتره، نص ربطه زعتره شللتها مليح ونحطها كيما راهي هكذا الربطه. عندي 2 وراقي تاع الرند. ومن بعد نحط الزيتون تاعي اللي قلت لكم انا دائما نبدلو الماء ليله كامله باش ما نغليش، بس كي نغلوه تروح له البنه ديالو. ولا يعني الزيت ديروا الكميه اللي حبيتوها. ومن بعد ندير الملح، ندير الفلفل العكري، ندير شويه فلفل الكحل هكذا، وشويه كركم، زنجبيل خلاصلي ندير شويه هكذا. نخليهم يتقلاو شويه. في هذه المرحله انايا هنا واش ندير، نحط الطوماطيش ديالي اللي رحيتها هكذا، ونخليها تانيك تتقلى قبل ما نمرق ونغلق على الدجاج ديالي. هنايا دوكاتي كي نحكوا التمرق، انا يا اخي قلت لكم الرز كيلتو بهذا الكاس. انا عندي كل كاس رز ب2 كيسان تاع الماء. انا الكاس الاولاني جاني تاع الرز معمر، تسمى ندير دوك 2 كيسان. والكاس الثاني عمرته حتى لهنا، يسمى ندير 2 كيسان هكذا. ما سخون يغلي بيان سور هكذا. وهذاك الطوماطيش نورمال، يسمى التمريقه الاولانيه اللي مرقتها بالطوماطيش هذيك ما نحسبوهاش، يسمى يجينا دوك الرز سوا. انا واش ندير هنا نغلق على الكوكوطه 10 دقائق قيس من يطيب الدجاج ديالي، نحيه باش نرمي الرز. والزيتون الكحل تانيك، انا امي الله يرحمها كانت تطيبه لنا بالزيتون الكحل من الاول، بصح المرقه يجي بزاف بنين. بصح المرقه تجي شويه كلي شويه كحله. على بالكم الزيتون يطلق الكحوليه، امانتك انا وليت نديرو مع الاخر. نغلق مع كاكاط
و جو بروفيت الناس اللي سقساوني بزاف على لا كوكوت مينوت تاعي. هي من لا كوليكسيون سب، ها هي لك. نوتري كوك هايله. انا عندي واحد 6 سنين هكاك ولا 6 سنين شويه مني شريتها. يعني الله يبارك ما شاء الله. وانا لي كوكوت تاع الصفاره ما نخاف منهم، ما نكتبش عليكم، نحب هادوما فيهم سيكوريتي، يطيبوا تري بيان. يسمى واحد يعرف برك كيفاش يمرق فيهم. انا برك اليدين هنايا دوك نوريكم شويه تاني كي نقوي النار كي نعود بريسي كلي هذا البيض ديالها شويه ولا لي مارون يسمى. يعني هذا هو لو سول ديفو اللي راهو ليك في ما كوكوت. انا لي باسكو زدت لها لنا قلت لكم انا هاي اللي كيفاش تغلق كيما كو شفتوني اغلقتها. عندي هنايا كي نطيبوا الخضره، هنا كي نطيبوا اللحم بروغرام دوزيام كي نطيبوا اللحم، هنا كيما راكم تشوفوا وين حطيتها كيما طيبت الدجاج، وهنايا كيما نطيبوا الحوت. هايله يعني ما شاء الله هاد لا كوكوت طيب تري بيان. خلاص هذه يا حبيبتي وانا حبيبتها. هذه هي. ومن بعد كي نجي نحل ما كوكوت نوري لكم كيفاش فيها هذه تاع الوقت. انا لابيل برك خلاصت لي. باغ اكزومبل دوك انا بروغرامي تروحي 10 دقائق نديرها منا 10 دقائق، هي غير تكمل 10 دقائق تصوني. هذه هي من 10 دقائق ان شاء الله. فوالا هنا كي جاسو 10 دقائق نطفي عليها، وكما قلت لكم انا نخليها شويه هكذا ومن بعد نحلها. انا ندني هاد لو بوطون اللي راكم تشوفوا فيه لهنا وين كاين لا فابور، ومن بعد نستنى هاد لو بوطون روج اللي راكم تشوفوا فيه هذا الاحمر هو يهبط لتحت وانا نحل عليه. هذوك نوريكم كيفاش. هاوليك هبط هنايا لو بوطون روج، نفتحها هكذا. ها نفتحها. انا دوك نحي الدجاج ديالي ونعاودو نولو. هاوليك هنايا دركا نرمي الزيتون الكحل تاعي ونرمي الرز. الرز كيفاش نديرلو؟ دوك انا نخليه غير يغلي، نغلق عليه كي تبدا تصفر يعني لا كوكوت نقص كامله النار. دوك هنا كيما كنتو تشوفوا ها بدا يغلي. انا نغلق الكوكوت، هي غير تبدا تتنفس منا نشوف خلاص يعني بدا الغليان، انا نقص لها النار كامله. من تم نبدا نحسب 10 دقائق بالضبط. 10 دقائق نطفي عليها ونخليها تريح. نلقى الرز ديالي طاب سوا ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله. هاوليك الرز ديالنا راهو ليك واجد. شهيتكم بالصحه. هذا الرز صدقوني يجي بنين بزاف والله. الريحه تاعو راهي دايره حاله في الدار. الرز انا استعملت الرز مفور تاع يعني تاع الميزان. الوغ لو شيتو تاع الباكيات بون كاليتي يجي انكور ميو، يجي على حبه وليك سخون انايا. كي تخلوه قد ما يزيد يشرب المرقه ديالو قد ما يجي فارك. هذه هي الوصفه تاع اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم. وما عليا غير نقول لكم الى حلقه واحده اخرى ولا فيديو واحد اخر. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. باي باي.